6 سنين وانا كنقرع راسي، ما خليتش الشعر كاع نهائيا يكبر. كل 3 ايام الموس، كيولي زليجه مرايه. البشر، التقريعه والتقريعه، واش زوينه، والتقريعه والتقريعه. انت دير عاوتاني الشعر، ال moustache، يولي عاوتاني ال moustache هكذا، هذه اللحية تابعينك. المهم سبحان الله، اي حاجة كديرها ما عرفتش علاش كيبقى يقول لك داكشي اللي فيك وكيبقى كيعرضوا عليك، ولا مثلا صحتك ولا شي حاجة ولا اي حاجه، كيبقى كيخاطبك بها وكيناقشك بها ديما. واش هاد النوع د البشر هذا ما باغيش يحشم؟ وكاين اللي كيجيك صحة نيشان وكيقول لك وانت عندك وانا ما عنديش كاع، كيفقيها لك في وجهك. شوف، واش ما عندك زعما حتى شي شغل؟ زعما ما عندك شي chauffe-eau في الدار تنيطواييه؟ ما عندك شي حيط تمشي تحكو تعاود له الصباغه؟ ما عندك شي باب معوجة دريسيها ولا تشوف شنو دير ولا حتى شي حاجه؟ زعما والو، حتى شي خدمة ما كاينه كاع. وكاع الا ما لقيتي حتى شي خدمة كاع، نقي داك الكواغط اللي كيدورو، كيجيب من الشرقي كيدورو حدا الدار، جمعوهم، احسن ما يجي هذاك مسكين اللي كيخدم في الجامعة بعدا دي منو الاجر بعدا والله. وما تبقاش تتبع عباد الله وتحسد الناس، حسن لك، تخرج لك حسن، لان الحسد راه كيطيح لك الحسنات، واخا يكون عندك الجبال كيطيح، ما بالك انت راه يمكن ما يكون عندك واقيلا حتى حسنه كاع.